السلام عليكم، وشلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. فيديو جديد وشلون تحصل فتحة مجانية على package epic. like واشتراك. يلا خلينا نبدي. بالبداية طب على فريقي، هاي اكو شي اسمه فريقي، ثم على لاعبون، وهنا يطلع لك كل لاعب. شلون تحصل على فتحات مجانية؟ يحتاج يكون عندك عقود تجديد كل 60، 6 من 10 أيام تجديد عقد فتحة مجانية، وكل 60 يوم تجديد عقود فتحة مجانية. لكن يحتاج ما عدا اللاعبين على قولة المصريين basic أو GB، يحتاج يعني يكونون، يعني يحتاج يكونون شباب يعني 5 نجوم. مثلا هذا 5 نجوم، وما عدا basic أو GB تدوس له استغناء، وهاي تجديد عقد. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون أخوكم ب like ومتابعة. مع السلامة.